سيف طلال راح فدوى لديالى، الله يتقبله يا رب ان شاء الله. كنا على هالطريق، بس ديالى يا ناس ده تذبح الآن. في مكبرات الصوت تجول الميليشيات الشوارع وتنادي في أغلب الأحياء وفي أغلب النواحي وفي أغلب القرى، تطالب من السكان بالخروج من ديالى وترك المنازل، تطالب الناس بالرحيل، تطالب سنة ديالى بالرحيل. متى سيتحرك من سلمته ديالى أصواتها، أمنتها عليها؟ إذا كان رئيس برلمان أو إذا كان زعيم عشائري أو إذا كان نائب أو إذا كان أي سياسي، ما تنتفض الغيرة بيوم عندك وتقول أنا على أبو المنصب، لا أبو أي شيء يجي من وراه. لك ذولا أهلك، هاي ديرتك، لك ديرتك بابا، لك بابا سليم الجبوري، هاي ديرتك، لك ذولا أهلك، لك بابا ديالى اليوم دا تعيش وضع ما عايشته بتاريخها، لك مجازر، لك استحي، لك استحي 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 استحي، لك اطلع اطلع اطلع، قول انا خلاص راح استقيل. قول الشركاء السياسيين ما يلتزمون بعهودهم، ما يلتزمون بمواثيقهم، ناس دا يلعبون عملية ويانا بعملية سياسية رخيصة، ناس لقيطين، ناس ما قاعد تلعب سياسة شريفة، ناس ما عندها ذمة ولا ضمير ولا أخلاق. لا تتبع أهل البيت، لا تتبع مذهب، لا تتبع إله. اطلع أخي، اطلع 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 اطلع، ديالى قاعد تحترق، اطلع. حسبي الله، حسبنا الله، كل دم برقبتك يا سليم الجبوري، كل دم برقبتك، كل دم أهل السنة برقبتك، وكل واحد مشلب بالمنصب، كل واحد باعنا، كل واحد باعنا برقبته إلى يوم الدين. الجثث تملي الشوارع، ده تملي الشوارع، الدم للركب وصل بيها. هاي خزي.